افعل؟ أغسل الغزالة. ما اسمها؟ غادة. وهل تغني؟ نعم، أنا غادة الغزالة ألعب مع الصغار. أنا غادة الغزالة لا أحب الغبار. ما هو الحرف الذي سنتعرف عليه اليوم يا ترى؟ سأساعدك له. أين تعيش الغزالة؟ تعيش في البيت. لا تعيش في الغابة. صحيح، نسيت. وماذا تأكل؟ تأكل الشوكولاتة؟ لا. تذكرت، تأكل أوراق الأشجار. نعم. من أين؟ من المطبخ. لا. تأكل من أغصان الشجر. انتظر، قلت أغصان؟ نعم. غزالة؟ نعم. غابة؟ نعم. عرفت، إنه حرف الغين. هيا بنا لنراه. هذا هو حرف الغين، صوته غ. هيا اشربا من الماء وكلا غ. ممتاز يا أبطال. غراب. ببغاء. غيمة. والآن نلعب لعبة حرف الغين. لعبة حرف الغين. يوبي. غين في الأول، في الوسط، في الآخر. أنا لا أرى الغين. ارفعها عاليا. نعم، غين في الآخر. وغين في الآخر. متصلة. لا، هذه منفصلة ومتصلة. هيا لنلعب. سأقول الكلمات بشكل خاطئ وأنتم عليكم تصحيحها. مستعدون؟ نعم. حسنا، الكلمة الأولى عزال. لا. غزل. أحسنت. غزال. نعم، غزال. الكلمة الثانية ببعاء. لا. ببغاء. قولي ببغاء. ببغاء. أحسنتي. الكلمة الثالثة عابة. لا. غابة. أحسنتم يا أبطال. والآن سنقرأ حرف الغين مع الأصوات الطويلة. غ غا غ غو غ غي غا غوغي. والآن سنقرأ حرف الغين مع الأصوات القصيرة. غ فتحة، غ ضمة، غ كسرة، غي غو غي.
والآن سنبحث عن حرف الغين بين الغسيل، ومن ثم سنضع حرف الغين في المكان المناسب هنا في تلك الكلمات. هيا فقط حرف الغين. هذا حرف الغين؟ لا، هذا ليس حرف الغين. اليوم تعرفنا إلى حرف الغين. إلى اللقاء يا أبطال مع حرف جديد. إلى اللقاء.